أنت مبسوط؟ سؤال بسيط بس أغلبنا بنتوتر أول ما حد بيسأله لنا. طبيعي إن إحنا نتوتر لأن أغلبنا ما عندوش تقييم حقيقي للحياة اللي عايش وخلاص. كتير مننا مش فاهم أصلا هو بيعمل إيه. فاقد الشغف يمكن نفسه الأيام تعدي وخلاص. أنت مبسوط يمكن يبان سؤال بسيط لكن إجابته محتاجة شجاعة منك فوق ما تتخيل. عشان أغلبنا لو جاوب بصدق هيكتشف إنه عايش نص حياة. مش تعيس قوي يعني بس برضه مش مبسوط، واقف في النص بيستحمل وخلاص. واللي عايش بيستحمل وخلاص عمره ما هيعيش مستريح. تعالوا بقى نتكلم بالتفصيل عن ازاي نقدر نغير واقع اغلبنا مش حابه، وبطريقه سهله وبدليل من العلم كمان. بس قبل ما ابدا، انا نرمين هيكل ودي قناه لحظه وعي. لو بتدعم النوع ده من المحتوى تنساناش في اللايك والشير والسبسكرايب، وهبقى مبسوطه قوي لما بتشاركونا رايكم في الكومنتس. تعالوا بقى نتكلم في المشكلة الحقيقية اللي كلنا تقريبا عايشينها. والمشكلة الحقيقية بقى تكمن في إنك مش مجرد شخص مش مبسوط. المشكلة الحقيقية إنك ما بتسألش نفسك. في مفهوم في علم النفس كده اسمه التجنب العاطفي. يعني بدل ما تقعد كل فترة مع نفسك كده تقيم الأوضاع، تقول أنا حاسس بإيه، طب أنا حاسس بده ليه، محتاج إيه، أقدر أغيره. بتعمل إيه بقى بناء على التجنب العاطفي ده؟ تفتح الموبايل، تعمل شوية سكرول، تشتكي شوية، تنام كتير، وبعدين تصحى تكمل حياتك. الدماغ كده بيحب الهروب السريع. الدوبامين اللحظي افضل له بكتير من المواجهه. ما هو طبيعي، احنا اتفقنا ان الدماغ كسوله، هتواجه يبقى هتقرر تغير. بس للاسف اللي انت مش واخد بالك منه ان كل حاجه هتهرب منها هتزيد مع الوقت. تعالى كده بقى نعمل وقفه جماعيه ونسال لنفسنا كلنا السؤال اللي بنحاول نهرب منه، ونحاول ندور له على اجابه. ايه بقى اللي مزعلك؟ يعني ايه اللي بيخليك تعيش حياة نفسك الأيام تمر فيها وخلاص؟ تعالى بقى نتفق بناء على كلام العلم، يعني إن أي حاجة مزعلاك سببها حاجة من أربعة: احتياج نفسي مش متلبي، تقدير، حب، احترام، أمان. حاجات كده نفسك تبقى في حياتك ومش عارف تلبيها. تاني حاجة واللي ممكن تكون هي اللي مزعلاك: حد كده تعدى على حدودك أكتر من مرة وأنت سكت. ده بقى اللي بيعمل الغضب المكبوت. واكيد سمعت قبل كده وانت بتسكرول كده وانت بتتوه عشان ما تسالش نفسك انت مبسوط ولا لا. الغضب المكبوت ده بيتخزن في اماكن معينه في الجسم، وده بيبقى سبب مباشر للارهاق والصداع والتعب اللي على طول حاسه في معدتك. يعني ممكن تكون سكت على حدودك اللي حد تعدى عليه علشان تعدي الموقف والامر يمر بسلام، لكن الحقيقه انه معداش. تالت حاجه وممكن تكون سبب من الاسباب اللي مزعلاك: مقاومه واقع مش عاجبك. والحقيقة إن علم النفس بيقول إن كل ما تقاوم حاجة ثابتة هتتعب أكتر. رابع حاجة بقى ودي بتزعل ناس كتير: سقف التوقع اللي دايما عالي. تتوقع أكتر من اللازم، توقع الناس هتفهمك من غير ما تتكلم، إن الحياة لازم يسودها العدل، متخيل إنك لازم تبقى قوي طول الوقت. والحقيقة والواقع اللي عشناه كلنا أنا وإنت وكلنا إن التوقعات دي مش حقيقية والناس مش شبهك. والحاجة بقى اللي لازم تاخدها بعين الاعتبار إن السيطرة أهم مهارة نفسية ممكن تتعلمها. في نظرية كده اسمها دايرة التحكم. دايرة التحكم دي بتقول إن حياتك كلها منقسمة لحاجتين: حاجات فعلا تحت سيطرتك زي طريقتك ورد فعلك واختياراتك ومهاراتك اللي اتعلمتها، وحاجات بره سيطرتنا زي الناس والماضي ورأي الآخرين أو الظروف اللي بيقولوا عليها القهرية، الظروف اللي ملناش علاقة بيها. مشكلتنا بقى الحقيقية إن كل طاقتنا بتصرف على الحاجات اللي مش تحت سيطرتنا أصلا، وبعدين نرجع نحاول ندور على إجابة لسؤال إحنا ليه على طول طاقتنا في الأرض. الحاجة اللي لازم تعرفها إن الإنسان القوي مش هو اللي يعرف يتحكم في الدنيا، الإنسان القوي الحقيقي هو اللي هيعرف يتحكم في نفسه. الإنسان القوي الحقيقي اللي يعرف يتحكم في إيه اللي يدخل في حياته وإيه اللي يخرجه من حياته. والحاجة بقى اللي ممكن تصدمك حقيقي إن حتى السعادة محتاجة مجهود. السعادة مش حق مكتسب، السعادة نتيجة تدريب. يعني عايز علاقة مثلا مستقرة، اتعلم تتواصل، اتعلم تقول لأ، اتعلم تسمع من شريكك. عايز احترام، حط حدود، سهلة قوي. عايز جسم مستريح، اشتغل على جسمك، لأن الأعصاب بيقول إن مخك بيتغير حسب السلوك اللي بتكرره، وهي دي المرونة العصبية. شُفت بقى حتى السعادة محتاجة تدريب. والحتّة بقى اللي لازم نواجه نفسنا بيها إن الشجاعة دي أصعب قرار ممكن تاخده، لإن في حاجات كتيرة في حياتنا مش محتاجة صبر، محتاجة تغيير. علاقة بتقلل منك، شغل بياخد من صحتك وأعصابك أكتر ما بيدّيك، صُحبة واقفة ضد طموحك. وفي حاجة لازم نفهمها كويس أوي: في فرق كبير أوي بين الصبر والتعايش مع الأذى. الصبر بيبنيك، بيخلّيك أحسن حالًا، أمّا التعايش مع الأذى بيكسّر فيك حتّة، حتّة. الناس اللي دايمًا تقول لك استحمل مش هم اللي هييجوا يعالجوا اللي اتكسر جواك. طب ليه طول الوقت إحنا مش مبسوطين ومع ذلك زي ما إحنا؟ لإن الحقيقة إن التغيير مُرعب، ودي حاجة لازم نعترف بيها كلنا. المُخ بيحب المألوف حتى لو مؤلم، وألم معروف بالنسبة له أحسن من خوف مجهول.
لكن تعالَ نتكلم بصراحة بقى، الراحة المؤقتة هتدفع تمنها قلق مزمن. والخلاصة بقى من الكلام الكتير اللي إحنا قلناه، أول خطوة في طريق انبساطك وسعادتك الحقيقيين إنك كل فترة كده تسأل نفسك: هل أنا مبسوط والّا متعايش؟ طب إيه اللي مخلّيني مش مبسوط؟ طب أنا ليّا يد في ده؟ يعني بالبلدي كده أقدر أغيّر فيه حاجة؟ طب إيه اللي محتاج أشتغل عليه أكتر وإيه اللي محتاج أشيله واستثنيه تمامًا من حياتي؟ أنت كده في أول طريق النضج النفسي الحقيقي، ولا مستني حد ينقذك ولا بتضحك على نفسك. وفي النهاية يعني أنت تستاهل تعيش مبسوط، بس الحقيقة إن ما فيش حد هييجي يعمل لك ده. يعني لا إما تقعد تستحمل الوضع اللي مش عاجبك اللي أنت فيه ده، يا تقرر تتحمل مسؤولية نفسك. وأكيد وأنت بتسمع الفيديو ده افتكرت إن الأيام بتجري أسرع مما كنا نتخيل، والأيام اللي عدت عليك وأنت مش مبسوط هي برضو اللي كانت السبب في تعبك الجسماني وصحتك اللي طول الوقت مرهقة وطاقتك المستنزفة طول الوقت. يعني انبساطك ليه علاقة وطيدة بصحتك. ما تستخسرش في نفسك إنك تسأل كل فترة: هل أنا فعلا مبسوط؟ وإيه اللي أقدر أغيره؟ لو وصلت للجزء ده من الحلقة، أنا نرمين هيكل ودي قناة لحظة وعي. ولو بيعجبك النوع ده من المحتوى ما تنساش تدعمنا باللايك والشير والسبسكرايب. وببقى مبسوطة لما بسمع آرائكم في الكومنتات. قناة لحظة وعي، وخليك دايما فاكر إن في لحظة بتغير اللي بعدها. سلام عليكم.